السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ سمحوا لي بزاف على الفيديو اللي طلقت ديال الخرشوف. راني شرحت كل شيء في الاخر لقيت الصوت ما دايش، سمحوا لينا بزاف. واليوم غادي نشارككم معكم غدانا طبيعي الطاوه ديال الحوت. قبلوا علينا وشجعونا وديروا لنا لايكات، وكنتمنى نكونوا خفاف على قلوبكم. غادي نبداو بالشرموله هي الاولى البنات. ها هو القزبور مقطع، الشرموله هي الاولى. ها القزبوره البنات، غادي ها الثومه ها هي محكوكه البنات، ماشي مدقوقه، واللي بغا يدقها يدقها. المهم حنا حكيناها البنات. 4 الفصوص ديال الثومه، نص ربطه ديال سميتو الخرقوم. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه معلقه صغيره البنات. سمحوا لي ما كنصور لكمش راسي، عيانه شويه طيب ليا فمي، الله ينجيكم ما شكيت عليكم. نص معلقه البزار البنات، نص معلقه ديال البزار، نص معلقه الملحه، ها هي حيت غادي نديرو الحامض. نحط طيبه التحميره البنات، طيبه التحميره كثيره البنات. ها هي الكمونه، هانتوما البنات راه يبيد كمونه معلقه ونص ديال الكمونه كما كتشوفوا. وهنا الحامض انا كنعصرو غير هكا. هانتوما البنات راه شغل الزربه. سمحوا لينا، راه عارفين اللي عنده التربيه كيخصو الزربه في كل شيء. حنا كنعصرو الحامض تيجي زوين. غادي نزيد البنات العلافي نحيدوهم كيف ما كتشوفوا. العلف كتير فيها، العلف كتيره، راكم عارفين دابا الحامض ماشي وقيتو هادي ما تيكونش فيه سميت افخ. انا كندير غير الخرقوم البلدي البنات، كندير غير الخرقوم البلدي. انا غندير دابا الزيت، ها هو الماء ما غاديش نكثرو، غندير شويه كيكت الماء. ها
هي الشرموله. غندير شويه كيك تاع الماء بحساب. هذه الطاوه دابا غادي نفرش فيها مطيشه. هانتوما البنات غنفرش في الطاوه مطيشه كيف ما كتشوفوا. كلها غندير فيها مطشه باش داك الماء ديال المطشه كتطلقو كتجي الطاوه غزاله معلكه. هذا الماء مطيشه ماشي مشكل، كنخليوه بحال هكا. كنزيد عليها خيزو، حيت خيزو كيشد الطياب. خيزو كيشد الطياب. هنا الخضره راه مغسوله مسقطره مقاده. هانتوما الخضيره مغسوله مقاده. كنتمنى التصوير يجيكم مزيان. تيصورني ولدي، حيت الا شديت التليفون بوحدي ما كيجينيش التصوير مزيان. ايوا قلنا ليه صورنا، ما ربنا الفيديو تكون كلشي واضح لكم وكلشي يجيكم مزيان. كنتمنى هاد الطاوه تعجبكم. الطاوه راه ساهله ودغيا. غدا الزربه هو هذا اللي غطيب. غادي نوريها لكم ان شاء الله باذن الله. انا كنديرها غير في الفران ديال الضو، واللي عنده الفران العادي حتى هو راه كتجي فيه مزيان زوينه. خيزو درتو هكا. غادي ندير بطاطا في الشرموله باش ديك الشرموله ديالها تنفضها ديرها ليا على سميتو. غادي تهبط على خيزو ومطيشه ما شاء الله. هانتوما البنات غتشرب الشرموله هادشي زوين. هانتوما البنات غادي نزل البطاطا دابا. ها هي دابا غادي ندير الفليفله غير هكاك. هانتوما البنات غنديرها هكاك وغادي نطلقها الحوت في الشرموله وغادي نحطو من الفوق.
هادي فلفله حاره، درت غير وحيده راه ما انا اللي كتعجبني الفلفله دارني. الله ينشيكم فمي، ما شكيت عليكم. دعيو معايا بالشفاء، ودعيو مع هاد الشاب اللي كيصورنا، راه عنده 4 ايام ولدي. هانتوما البنات دابا الحوت راه مسقطر ومغسول وكلشي، غادي نديرو هنايا كيف ما كتشوفوا راه مغسول. غادي حتى هو نحركو مزيان يتشرمل. كاينه واحد البيتيطه هي نحطوها. ايوا دوك البيتيطات صغيورين ما تيبانوش. كما قلت لكم ادعوا لي مع ولدي هذا الشاب، راه تيقرا عنده 4 ايام. ادعوا معاه ينجح ان شاء الله ويسر الله. بلاتي ولدي بلاتي خايف بلاصتك. هانتوما الحوت راه شبعان شرمونا. هانتوما غندير غير وحيده في وسط وحيده شارمل ونحطها حيت شويه نتحرك. صوري هناك هانتوما هو ديال السرديل البنات المساكين. الله يخلينا ديما مع المساكين. البنات والميمات والشباب حتى هما يدعمونا كلشي. شنو انا البنات طويوات الحوت. ها هي اللي بغيتو، اللي بغا يدير وحده مجموعه يديرها، اللي بغا يدير وحده هكا يديرها. ايوا دابا هاد الشرموله اللي دخلت غادي نزيدو بها الماء وغادي نسقيو بها الطاوه البنات. نسقيو بها الطاوه شويه دينا بعدا لوناه. هاي هانتوما سمحوا لينا على التخرقيب ولا. هانتوما واش كيدير الطاوة كلها غطبت على ديك المطيشه ولا كلشي لاصوص غادي كلشي كيتسقى. باش كنديرو هاد شويه الماء باش خيزو وبطاطا يطيبو، تيطلقوا الماء ديالهم مع شويه الماء وكلشي تيشرب الشرمونه كيجي داكشي يا سلام زين. كنتمناو الطاوه ديالنا تعجبكم وتفرحكم وبصحتنا وبصحتكم. والمحنات يسمحوا لينا وديما حنا دعا معانا بالصحة والسلامة، حتى هي الله ينوضها بالصحة والسلامة. هادشي اللي نقولو. وباي باي عليكم وبسلامة عليكم وشكرا لكم بزاف. وراني كنحاول ما نطولش الفيديو بزاف. ودعمونا وباي باي عليكم. لايكات وابوني. مفرجين ما خاسرين والو. ديروا غير لايك وابوني دعمونا. الله يدعمكم بصحتكم. يلا باي باي عليكم وبسلامة عليكم. هانتوما البنات الطاوة كي جات فينا، ها هي جات زوينه وناشفه. ها هي البنات الطاوة، ها هي الخضره كلها طيبه ما شاء الله. ها هي غنسقي لكم انتيا باش تبان لكم.
ها هي الطوا البنات، جات فنة، بطاطا طايبة، كلشي طايب. ها نتوما باش تعرفوا بطاطا طايبة البنات، ها هي خنقطعها، ها نتوما، ها هي، ها هي قطعتها، شتوها طايبة خزوها البنات. ها نتوما، ها هو، هو غنوريه لكم، شتي كي قطعتو، ها هو كلشي طايب. ها هي الطوا غزالة. يلا لالا، السلام عليكم وشكرا لكم، ودعمونا دعمونا بلايكات ديالكم، وباي باي عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.